السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الإخوان والأخوات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نصحح التمرين اللي قلتو ليا، يعني داك التمرين اللي حط لكم البروف جو بونس في الدوفوار. المهم على بركة الله، exercice 9 on note à l'ensemble de réels suivant a est égal، نكتبوها مثلا هنا a égal، بسم الله، a égal n plus m racine de moins 6, tel que n et m appartiennent à z. C'est bon. Première question. السؤال الأول اش كيقول؟ السؤال الأول كيقول لك montrer que a plus point est un sous-anneau de si l'ensemble des nombres complexes c plus point. مزيان. إلا بغينا نبينو واحد البارتي est un sous-anneau، يكفي نبينو شنو؟ واحد لي تروا زاكسيوم. ندير لكم واحد البتي رابيل هاد لي رابيل راه كينفعو، يعني خصكم تعرفوهم. سوا ا بلس بوان، هادشي اون جينيرال ياك، اون جينيرال ان انو اي بي انكلي دون ا. مزيان. بي est un sous-anneau، B est un sous-anneau de A. C'est quoi؟ عندنا واحد 3 اكسيوم، هاد الاول، هاد الثاني، هاد الثالث، اللي هما شنو؟ اللي هما ليليمون بروميي، ليليمون نوتر الاول ديال A اللي هو هذا كيتسمى ان دو A، واحد ديال A، وهذا كيتسمى زيرو دو A. مزيان. ليليمون نوتر ديال هنا و ليليمون نوتر ديال هنا، زيرو كتسمى زعما ليليمون نوتر ديال بلس، و ليليمون ان كتسمى ليليمون نوتر ديال ان دو ا، كتسمى ليليمون نوتر ديال الملتيبليكاسيون بالنسبه لهاد لونسومبل. سي ليليمون نوتر ديال ا ابارتينا ا بي. مزيان كيبان لكم. اي كيلكو سوا واحد الاكس يكغيك ابارتينا بي، اكس موان y appartient à B. خص يكون x موان y ماشي بلس، موان يعني بحال الا قلتي السيمتر ديالو. اي كيلكو سوا x y appartient à B، بالنسبة لهنا x فوا y appartient، خص يكون appartient à B. هادشي اللي كاين. مزيان. يعني نبداو في سميتو في هاد لي تروا زاكسيوم. لاكسيوم الاول كيقول اون باش نبينو باللي انه هادي ان سوزانو دو سي. اون لاكسيوم الاول هو اون ان بلس زيرو راسين دو موان 6 ايغال كوا ان بلس زيرو كي تيغال ان، اللي هي ان دو كوا ليليمون نوتر دو سي. حيت سي شنا هي؟ سي شنو هو ليليمون نوتر ديالها بالنسبه للملتيبليكاسيون؟ هو واحد، و ار هو واحد، و المهم الاعداد لي نومبر كومبلكس، الاعداد العقديه، سي في ليليمون نوتر ديالو الملتيبليكاسيون الضرب هو واحد. داكشي علاش درنا ان دو سي. سي بون. كي ابارتيان ا. علاش ابارتيان ا؟ لانه كيكتب على شكل التالي: ان بلس ام راسين دو موان 6. ان كتساوي واحد، بلس ها هو زيرو، ام كتساوي زيرو، راسين دو موان 6 هي. داكشي علاش قلنا كتنتمي لشنو؟ لا. و عندنا بحيث ان و ام ابارتين زد، هذا كينتمي لزد، و زيرو ابارتين زد. صافي. عندنا لاكسيوم الثاني. لاكسيوم الثاني شنو هو؟ كيلكو سوا ناخذ واحد سوا x y appartient à A. سي بون. الا كان x و y appartient à A يعني كتكتبو على الشكل التالي. الو
عندنا x est égal à n plus m racine de moins 6 et y est égal à n prime plus m prime racine de moins 6 avec n, m, n prime appartient à quoi? À z. C'est bon. مزيان نحسبو دابا on a quoi? X moins y. X moins y est égal à n plus m racine de moins 6 moins n prime plus m prime racine de moins 6 qui est égal à n moins n prime. يعني نديرو هادو اللي ما عندهمش راسين دو موان 6 بوحدهم ونديرو هادوك اللي عندهم راسين دو موان 6 بوحدهم بلوس اولا موان بلوس ام موان ام بريم نعملو بهاد راسين دو موان 6 سي بون كي ابارتيانا علاش كينتمي ل ا لانه ان و ان بريم كينتميو لزد دونك هذا كينتمي لزد ام و ام بريم كينتميو لزد الطرح ديالهم لا سوستراكسيون ديالهم كينتمي لزد صافي يعني هذا كينتمي ل ا دو x moins y appartient à quoi? appartient à a. عفوا بالنسبة للاكسيوم الثالث هو x نفترض عاوتاني هاد ال x و y appartient à a بحيث x و y كيساوي لينا هاد لا فالور نحسبو x fois y on a x fois y est égal à n plus m racine de moins 6 fois n prime plus m prime racine de moins 6 qui est égal à n prime n plus n prime racine de moins 6 plus m prime racine de moins 6 m prime ou racine de moins 6 fois racine de moins 6 هي moins 6 m prime مزيان كي تيغال يعني نديرو عاوتاني هادوك اللي بوحدهم اللي ما عندهمش راسين دو موان 6 ونديرو هادوك اللي عندهم راسين دو موان 6 ان بريم موان سي ام بريم بلوس ام بريم بلوس ام بريم راسين دو موان 6 وهذا راه كينتمي لينا ل ا علاش لانه هذا ابارتيان زد وهذا ابارتيان زد دو quoi x fois y appartient à a. Finalement a plus point est un sous-anneau de quoi? De C plus point. C'est bon? بالنسبة لدوزيام كيسيون عندنا on définit l'application f de a dans lui-même par f de n plus m racine de moins 6 est égal à n moins m racine de moins 6 montrer que f est un automorphisme de l'anneau a plus multiplication مزيان يعني عندنا if كتنطلق لينا من a plus point vers شنو قال لك a dans lui-même يعني نفس لانو وهنا كناخذوا واحد الاكس كي تيغال ان بلس ام راسين دو موان 6 وكيعطينا اف دو اكس اللي هو اف دو ان بلس ام راسين دو موان 6 اش كيعطينا ان بحال الا بدلنا الاشاره هنا موان ان راسين دو موان 6 سي بون مزيان. بالنسبه للجواب ديال لوتومورفيزم شنو هو لوتومورفيزم هو خصك تبين بلي انه هاد لابليكاسيون اومومورفيزم زائد لا بيجيكتيفيتي يعني يمكن لينا نقولوا pour montrer que f est un automorphisme
automorphisme, il suffit quoi? Il suffit de montrer que ندير واحد دو بوان هنا de montrer que f premièrement f est homomorphisme c'est-à-dire quoi؟ ولكن homomorphisme راه كاين جوج ديال لي homomorphisme بمعنى f de x كاين جوج ديال لي لوا plus y est égal à f de x plus f de y ou كاين f de x fois y est égal à f de x fois f de y جوج ديال l'homomorphisme ou la bijectivité il suffit de montrer que f est bijective c'est bon bijective c'est-à-dire quoi عفوا injective plus surjective injective plus surjective est égal bijective مزيان دونك على بركة الله نبينو اولا l'homomorphisme l'homomorphisme soit ناخذ واحد دوز éléments dans A x y appartiennent à A alors x est égal à n plus m racine de moins 6 إلا كان x appartient à A يعني راه كيساوي لنا n plus m racine de moins 6 و y كيساوي لنا n plus m prime racine de moins 6 avec n prime m prime racine de moins 6 سمحوا لي إلا كان زرب لأنه ما بغيتش نطول في لا فيديو يعني هاد الشي راه باين قلنا f de x plus y est égal f de n plus m racine de moins 6 plus n prime plus m prime racine de moins 6 qui est égal à f de نعزلو هادوك اللي ما فيهمش racine de moins 6 وهادوك اللي فيهم racine de moins 6 n plus n prime plus m plus m prime racine de moins 6 c'est bon حيت خصنا نكتبو على هاد الشكل سو فورم بحال هذا باش زائد نبدلوه بناقص ها زائد غادي نبدلوه بناقص اللي هو n plus n prime moins m plus m prime racine de moins 6 اللي هي n moins m racine de moins 6 plus quoi n moins n prime moins n prime racine de moins 6 وهذه شنو هي f de n plus m racine de moins 6 لأنه هاد زايد كنردوه ناقص plus f de n prime plus m prime racine de moins 6 plus كنردوه ناقص هذا شنو هو f de x هذا شنو هو f de y جو f de x f de x plus y est égal à i جو سي بون هذه بالنسبة للاديسيون بقات لينا الملتيبليكاسيون قلنا عفوا قلنا f de xy est égal à f de n plus m racine de moins 6 fois n prime plus m prime racine de moins 6 qui est égal à f de n prime plus n prime racine de moins 6 plus m prime racine de moins 6 moins c m prime multiplication راه ما غاديش توحلو فيه يعني moins 6 m prime qui est égal à f نعزلو عاوتاني هادوك اللي بوحدهم n prime moins c m prime هذا مع هذا plus n prime plus m n prime racine de moins 6 هذا راه كيتكتب على الشكل ديال هذا ها n هو هذا زائد هو هذا والام هو هذا كله
يعني غادي نبدلو غير سميتو زائد بناقص ان بريم موان سي ام بريم موان ان بريم بلس ان بريم غاسين دو موان 6. هذا اف دو اكس يكريك. وباش نستخرجو هنا اف دو اكس فوا اف دو يكريك يكفي نحسبو اف دو اكس فوا اف دو يكريك بوحدو ونديرو عاوتاني سميتو الاستنتاج. هذه اف دو ان بلس ام غاسين دو موان 6 فوا اف دو ان بلس ام بريم موان 6 سي ايكال ا كوا. هذا غنبدلوها بناقص ان موان ام غاسين دو موان 6 فوا ان بريم موان باردون ان بريم غاسين دو موان 6 ان بريم ان بريم موان ان بريم ان بريم غاسين دو موان 6 موان ام ان بريم غاسين دو موان 6 نقص مع نقص كتعطينا ناقص ياك ناقص مع ناقص كتعطينا زائد زائد ام بريم ام بريم وغاسين دو موان 6 فوا غاسين دو موان 6 كتعطينا ناقص 6. عفوا مزيان. ناقص مع ناقص زائد مي هاد ناقص هاد غاسين دو موان 6 فوا غاسين دو موان 6 غتعطينا موان 6 ام بريم كي تيغال ان بريم موان سي ام بريم موان ان بريم. غنعملو هاد موان بلس ام بريم غاسين دو موان 6. هادي اف دو اكس فوا اف دو. الا كتلاحظو ان بريم موان سي ام بريم موان ان بريم بلس ام بريم غاسين دو موان 6 دو اف دو اكس فوا يكغيك تيغالا اف دو اكس اف دو يكغيك. سي بون مزيان. دو اونفان شنو اف اي homomorphisme بقات لينا لا بيجيكتيفيتي. لا بيجيكتيفيتي شنو هي؟ لا بيجيكتيفيتي في لا بيجيكتيفيتي خصنا نبينو لانجيكتيفيتي. سي بون. خصنا نبينو اولا لانجيكتيفيتي خصنا اولا خصني ندير لكم واحد لو سميتو الغابيل بين قوسين هنا. الا بغينا نبينو توجور لانجيكتيفيتي يف بلانا انجيكتيف يكفي اننا نبينو لو كير دو اف اتيغال كوا ا 0 دو ا. 0 دو ا هنا هو 0. علاش؟ لانه حنا عندنا ا بلس بوان هي واحد السوزانو ديالاش ديال سي بلس بوان. سي بون. 0 دو سي شنو هو 0 لانه هاد السي عرفناها يعني لي نومبر كومبلكس 0 ليليمون نوتر ديال بلس هو 0 يعني هذه سوزانو يعني ليليمون نوتر ديال هذا هو نفسه ديال هنا يعني 0 وهنا 1 يعني حتى هذا 1 يعني 0 دو ا ايكال 0 نيت راه كيساوي 0. سي بون. يعني خصنا نحسبو لو كير في الاخر نلقاو 0. مزيان. قلنا لو كير بسم الله. قلنا لو كير دو اف est égal x appartient à a tel que f de x égale à 0. 0 عادي n x appartient يعني واحد m غاسي دو موان 6 tel que f de n plus m racine de moins 6 égale à 0. مزيان. est égal à n plus m racine de moins 6 tel que f de n plus m racine de moins 6 ها هي n
moins m racine de moins 6 égale à 0, qui est égal à n plus m racine de moins 6, tel que n moins m racine de moins 6 تساوي 0 plus 0 racine de moins 6. Ce qui implique que n هذه n plus m racine de moins 6 عفوا إلا درنا التقابل هنا وهنا وهنا موان يعني n égale 0 و m égale 0 يعني n égale m égale 0. Donc le quart de f est égal à 0, ce qui implique que f est injective. C'est bon. Il reste à montrer que f est bijective. Ou la surjective. La surjection خصنا نعتبروا أو نفترضوا واحد الإكس ونلقاو بلا أنه نعتبروا سوا واحد الإيكغيك أبارتيان أ. إلا كان إيكغيك أبارتيان أ ياك يعني سو كي امبليك كوا il existe un n m appartient à z tel que quoi y égale à n plus m racine de moins 6. الهدف ديال السوجيكتيف هو خصك تلقى واحد السابق اللي هو مثلا واحد الاكس بحيث الصورة ديالو كيساوي ايكغيك. مزيان، بحيث مثلا خصنا نلقاو نلقاو واحد الاف دو اكس كيساوي لنا ايكغيك، هاد الاكس اللي خصنا نقلبو عليه. هادي دابا غنجبدو فيها داك الاكس ان هادي باينه ايكغيك ابارتينا يعني كيكتب على هاد الشكل. هادي ان موان ام غاسين دو موان 6. الا كتلاحظوا ناقص مع ناقص كيولي لنا زائد يعني ما درنا والو. الا كتلاحظوا هنا راه هي اف دو ان كوا موان ام غاسين دو موان 6 بحال الا قلتي هنا زائد هكا. مزيان، حيت هنا كنبدلو غير زائد بناقص اللي هي اف دو ان موان ام غاسين دو موان 6. مزيان. دونك هادشي اش كيبين اش كيعطينا. دونك كوا il existe واحد ل x اللي كيساوي لنا n موان m racine de moins 6 تلك f de x est égal à y. هذا هو la surjection. d'où if surjectif. d'où f est surjective. C'est bon. Finalement, ou là enfin, if est quoi? Surjectif plus l'injective et bijective. مزيان. في الاخر اش غنقولوا؟ دو اف est un homomorphisme، حيث بينا بلا انه سيرجيكتيف وانجكتيف يعني كتعطينا بيجيكتيف، وبيناه ان homomorphisme يعني راه اوتومورفيزم.